مرحبا، كيفكن أصدقائي؟ بجدي صارين عم يشوفوا حركات هون بهذه المنطقة، هو بالمسبح أكثر شي وهون معلش عم يطلع صوت من هون، وين إسا كمان هونيك. بقى أنا رح دور إذا بقدر بطلع أدفي من الصوت مع متابعين الحلوين. أنا ألاق بقلب الجنينة هون، شايفين بقلبه من جوا، يعني إذا بيصير خطر بيصير علي أنا رح أبدأ أهلق من هون، من أخطر مكان من هون اللي عم يطلع الصوت منه من هون. وهالشي ما رح بيصير غير إذا أنا استعملت قوتي. انتظروا